عشان تحط هدف ذكي لازم يكون ليه 5 صفات، وهما specific يعني محدد، measurable يعني قابل للقياس، achievable أو attainable يعني قابل للتحقيق، relevant يعني مرتبط بتراك حياتك أو المرحلة اللي أنت فيها دلوقتي، time bound يعني محدود بزمن. أول صفة specific يعني محدد، ما ينفعش تقول أنا عايز أذاكر، ده مش هدف ذكي، لازم تحدد انت هتذاكر ايه. والله انا عاوز اذاكر فيزياء دلوقتي، الهدف بتاعك بقى هدف محدد. تاني صفة measurable قابل للقياس، اقدر اقيسه بحيث اني لما اوصل ل 50% من الهدف اعرف ان انا فعلا انجزت 50% من الهدف، مش هسيب الموضوع سداح مداح ومبقاش عارف هل حققت الهدف ولا لا. فمثلا في المذاكرة تقول انا هذاكر فيزياء الشابتر الثالث اللي هو 20 صفحة، خلي التحديد بتاعك دقيق جدا. وبرضه تقول انا هخس 5 كيلو، كده نقدر نقيس بحيث انك لما تخس 2 كيلو ونص يبقى انت كده حققت 50% من الهدف. الصفة الثالثة achievable او attainable يعني قابل للتحقيق، يعني ما ينفعش تقول انا هذاكر الفيزياء كلها في قعدة واحدة، مش هتعرف تعمل حاجة زي دي. او انا هخس 20 كيلو في الاسبوعين الجايين، دي حاجة غير قابلة للتحقيق. او مثلا انا هكسب 1,000,000 جنيه الشهر الجاي من المشروع اللي انا لسه فاتحه الشهر اللي فات، دي حاجة مش منطقية. الصفة الرابعة relevant اللي هو ذو صلة او مرتبط بالمرحلة اللي انت فيها دلوقتي. في اهداف ممكن تكون اهداف حلوة جدا وشكلها جميل جدا من بره، لكنها للأسف مش مرتبطة بالمرحلة اللي انت فيها دلوقتي. وفي حاجات اهم انت محتاج تركز عليها، زي مثلا حد في الثانوية العامة وعاوز يتعلم ياباني، يعني الياباني جميل ما قلناش حاجة، بس الانجليزية لها الأولوية ومرتبطة اكتر بالمرحلة اللي انت فيها وبالمراحل اللي جاية. هتحتاجها لما تيجي تقدم على شغل، وهتحتاجها لما تيجي تقدم على منحة، وهتحتاجها عشان تتعلم اي حاجة اونلاين. فخلي الهدف بتاعك مرتبط بالمرحلة اللي انت فيها دلوقتي، ما يكونش منفصل تماما او ملوش لازمة دلوقتي. الصفة الخامسة تايم باوند اللي هو محدد بوقت، ما ينفعش تسيب الموضوع سداح مداح. انا عاوز اخس 5 كيلو بس معايا 30 سنة أخس فيهم. خليني أقول لك أنت مش هتخس 5 كيلو، بالعكس أنت هتزيد. لازم يكون فيه وقت أنت حاكم بيه الموضوع عشان فعلا تنجزه، ويبقى عليك شيء من الضغط أو من الدافع اللي يخليك تنجز الحاجة دي.